سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في القناة تاعي فاتي 17 بوجي. وانتم تتفرجوا في الفيديو تاعي، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيدة يا رب. كما راكم تشوفوا هنايا ديتكم للرويبه toujours، يعني راني تماك en face كريستال ميناج. اللي فهمتكم déjà وين جاي. هذا واسمو هذا المحل واسمو تجميل. Vraiment يعني يجيب واحد des gammes بزاف هايلين ويخدم produits de coiffure و produits esthétiques، يعني عنده كاع ديك ال matériel. المهم تبعوا الفيديو للاخير وتفهموا exactement. كاينه وحده مختصة يعني غير لهذا الشيء، تفهمكم كاع ديك واش كاين. واللي عجبني مليح يعني عنده des marques بزاف هايلين، يعني لوريال، شوارزكوف et d'autres يعني produits. المهم اللي عندها شعرها زعما يطيح ولا فارغ ولا تكسر لها ولا تحرق لها، خاصة ب les mèches، ولا اللي عنده الشيب، يعني جبت لكم واحد des marques بزاف هايلين. كاينه وحده مختصة غير في هذا الشيء، يعني تفهمكم خير مني. ان شاء الله تعجبكم la vidéo. نخلي لكم في صندوق الوصف كاع ديك ال numéro téléphone تاعو ويدير تاني التوصيل، هكذا تفهموا معاه. وتاني قبل ما ننسى عنده يعني سعر خاص l'esthéticienne et les coiffeuses، يعني ينقص لكم les prix، يدير لكم يعني des bons prix. واللي راهي مهتمة côté maquillage ما عليها غير تكتب لي في التعاليق، هكذا نلبي الطلب تاعها. ما نطولش عليكم، عليا غير نبقيكم على خير، فرجه ممتعة، سلام. Voilà، هادو c'est des teintures Majirel. هادي c'est عندنا les correcteurs في ال bleu، ال violet، ال vert، ال rouge. هادو كاع les teintures تاع الشعر. كامل تاع الشعر، هادو كامل c'est لوريال professionnel Majirel. واش من la marque؟ واش من البلاد تاع الخارج؟ C'est français. Voilà، هادو كاع c'est français. هادو كامل هادو يروحوا. نوريكم tube. هذا ال correcteur، هادو les correcteurs. Correcteur تاع الشعر. Correcteur يندير مع ال mélange. Voilà، شغل كديروا زعما les mèches ولا خرج لكم مليح ولا couleur ما خرجتلكمش مليح. Même les coiffeuses يديروه في ال mélange باش اللي تكون عندها une base باش يخرجوا كاش couleur اللي يحبوا. Voilà، شغل يسقم الشعر، la couleur، يسقم la couleur. يسقم la couleur. ومنين des couleurs؟ هادو des correcteurs، هادو كامل la couleur. D'accord، هادو c'est des correcteurs. هادو كامل des couleurs. وهادو des couleurs. هادو كامل des couleurs. كاع واش les couleurs كاع عندك؟ كامل من كاع les couleurs. هايا خلاص، من كاع هادو كاع c'est des couleurs. من ال châtain وال noir حتى البلاتين. هادو في الماجي روج، هادو يخرجوا spécialement ال roux. هذا spécialement ال roux، هذا ال roux تاعو يخرج مليح. هاي اللي كيما لا ماجيرال toujours. ماجي روج، هذه ماجي روج. Façon la couleur اللي حبيتو راهي هنايا. هذه انوا sans ammoniaque، toujours ف لوريال professionnel. انوا sans ammoniaque لوريال يعني ماركة. هذه اللي ما تحبش l'ammoniaque كي عندها الحساسية تقدر دير هذه. عندنا الدياريشاس وديالايت، هذه ديالايت، هذه c'est la patine. هذه عند les coiffeuses معروفة ب la patine. عندنا تان ايغورا شوارزكوف، c'est allemand، ايغورا رويال. عندنا ايغورا رويال هاي لك. ها بلي كاع ديك les couleurs. هذه une marque allemande. هذه la marque allemande. Une marque allemande، c'est une teinture permanente هذه. La permanente. هذه permanente. هذه جديدة، هذه يحوسوا عليها كاع. هادي قالت لك جديدة اللي يحوسوا عليها كاع. هاي ليك هام ليك les couleurs. هاي disponible في كاع les couleurs. يخرجوا هكايا. يخرجوا، هذه l'avantage ديالها couleur كيما تشوف فيها كيما تخرج لك. فيها عندنا même les correcteurs. صبا la couleur هادي حبها. هادو هادي اللي تخرج. هاد les correcteurs هادو كامل c'est des correcteurs. La gamme série expert. Série Expert، هذه shampoing. Toujours L'Oréal Professionnel، shampoing، ال masque. Le masque هادو كاع يفيك. هادي c'est un lisse anti limited، هادي Blondifier Cool، هادي pour cheveux blonds. عندنا Vitamino Couleur، Vitamino Couleur، عندنا هادي وعندنا هادي، كاين زوج مع le fixateur، lotion fixateur de couleur. وعندنا ال Enforcer، ال Enforcer هادي trop demandée. عندنا la gamme Enforcer، le shampoing، ال masque، وهادي la crème anti-casse. هادي ديريها après ما تغسلي شعرك وما تزيديش، ما تعاوديش تغسليها، تخليها وديري brushing ديالك lisseur normal. عندنا هادي Absolute Repair، هادي كانت la gamme تاع spéciale pour cheveux abîmés، هادي كان anti-casse، وعندها la crème protecteur de chaleur ديالها هادي هي. وعندنا les shampoings gloss، عندنا les shampoings gloss toujours في la gamme série Expert. عندنا Mythic Oil. هذه la série Expert تاع واش من؟ L'Oréal Professionnel français. عندنا ال Mythic Oil، ال shampoing بزيت الارغان، وعندنا la crème universelle تمشي مع الشامبوان. او في ال série Expert. هنا في الحجم الكبير. عندنا كاين اللي تحب تشري باش تكفيها عام، parce que des fois تحب تشري الكبيره، من بعد ما تلقاهاش، تخاف ما تلقاش. صح، تشري مامليك هكذا يديروا 9000 دينار. وهذه la gamme جديدة تاع ال prolongeur في série Expert، shampoing و lotion وال masque. لوسيون. وال masque. وال masque تاعها. هذه la gamme الاخرانية تاع série Expert، هذه spécial cheveux longs وتزيد تطول، هذه spécial شعر طويل وتزيد تطول. وتزيد تطول. تقوي les longueurs تاع الشعر. تاع les، d'accord. المهم. وكاين les masques تاني grand format، الحجم الكبير. عندنا la laque toujours في L'Oréal. هادي la laque. عندنا toujours في L'Oréal، عندنا هذا Techni Art، هدايا fixation ديالو forte، قوي، التثبيت ديالو قوي. عندنا هذه la gamme Kera Gold. هادي Kera Gold. La gamme Kera Gold راهي كامل متوفره. هادي c'est des masques. هادو الشامبوان، عندنا الشامبوان من الحجم الكبير حتى الحجم الصغير. صغير. عندنا الماسك، الحجم الكبير، الحجم الصغير، الحجم الكبير. عندنا ال sérum، ال sérum هذا sans sulfate، هاد la gamme déjà تندار كامل après traitement، après protéine ولا كيراتين. عندنا la gamme ال rouge، هادي تندار، هادي spécialement cheveux colorés après traitement، هادي ب l'acide hyaluronique، هادي فيها الشامبو الحجم الكبير، الحجم الصغير، فيها le soin، هذا le soin après lavage، le soin هذا après lavage، فيها الماسك الحجم الكبير وفيها السيروم ديالها. هذا السيروم. هذه la gamme راهي كانت مطلوبه بزاف. كاينه هكذا ثاني. هذه بزيت الخروع، هذه la gamme spéciale بزيت الخروع، هذه تحب تطول شعرها وشعرها محروق، هذه spéciale cheveux abîmés. هذه اللي شعرها محروق عندها، قلت لك، الشامبو الكبيره، عندك ال masque، ال sérum، وعندك le soin، la crème démêlante، هذه ديريها après ما تغسلي شعرك وتخليها ما تغسلي شعرك. هذه la gamme جديدة في Kera Gold، هذه la gamme ب la protéine de soie، هذه spéciale cheveux frisés، هذه spéciale cheveux frisés، هذه تعطي لك effet lisse، effet raide. هذه فيها ثاني الحجم الكبير، الحجم الصغير، الماسك الحجم الكبير والحجم الصغير، والسيروم ديالها. كاينه تان ال protecteur de chaleur، ما خلصت لنا، تكون disponible هاد الايامات. ان شاء الله. وهذه وشنو هذوك هذيك؟ هذه ب l'huile de coco، هاد la gamme بالزيت جوز الهند. وهاد la gamme، هاد les gammes complètes كنتو فيهم sans sulfate، كامل sans sulfate. هذه بزيت جوز الهند، هذه اللي شعرها يكون ناشف، هذه اللي شعرها يكون ناشف، cheveux secs. Cheveux secs. هذه الماسك تاع الحجم الصغير، الحجم الكبير، وهذه la crème ديالها. هذه la crème، هذه séparation de boucles، هذه باش تفرقي les boucles، اللي تحب شعرها يكون bouclé وكامل. وهذا السيروم ديالها يدير la brillance. وهذه la gamme الاخرانيه، هذه la gamme زيت الارغان. هذا بزيت الاركان. هذه بزيت زيت الاركان هاي اللي هضروا كاع عليها. هذا اللي شعرها مكسر abîmé وناشف. هذه شامبوان. هذه شامبوان وهذا ال masque وال sérum ديالها. والسيروم. وعندنا تان l'oxydant. عندنا l'oxydant Kera Gold ال blondeur، عندنا l'oxydant الصغير وعندنا الكبير. وعندنا الكبير. هذه كاع c'est l'importation. هذا كامل كامل français. هذا كامل منتوج فرنسي. اللي حاب يسقم شعره ولا يعني ما يخافش. ما يخافش bien sûr. كل حاجة originale. وهادو عندنا هادو كامل c'est des kératines protéines. عندنا Unica في l'original. عندنا Bioplex Glam Look 24 carats gold. دو كاع كيراتين. هادو هذا بروتين، هذا بروتين، هادو كامل des protéines. c'est des protéines، هادو كاع c'est des protéines. عندنا kératine pure violette تانتي disponible. عندنا ال Bio Maxi، la gamme تاع ال Maxi كامل كاينه. ايوا la gamme ال Maxi كامل كاينه. كاع c'est des protéines. des protéines، كاين بروتين كاين kératine. protéines kératine. هادو c'est كاين aussi la gamme RP protéines à base de kératine. Des protéines. À base de kératine et collagène. هادو كاع هكا. هادي كامل la gamme Schwarzkopf، ال shampoing، l'oxydant، oxydant Igora، oxydant Blond Me. Oxydant Blond Me تاعنا disponible. عندنا ال blondeur Blond Me او disponible تاني. عندنا ال Blond Studio toujours في L'Oréal Professionnel. Blond Studio ال blondeur. شوف L'Oréal نشوف هذاك. سلام سلام. هذه la pâte اللي يحوسوا عليها بزاف في ال Blond Studio L'Oréal. هذه وشنوها؟ هذه blondeur mais جاية une pâte، جاية une pâte هكذا. هذه جديدة. هذه كامل يحوسوا عليها parce que هذه ما تحرقش الشعر، تخرج داك البلاتين وما تحرقش الشعر. فيها هذه بلا كيراتين وفيها هذه sans ammoniaque. هذه جاية بلا امونياك. هذه بلا امونياك. هذه بلا امونياك. تيدون في ال Blond Studio L'Oréal toujours. L'Oréal toujours. L'oxydant هذا. L'oxydant عندنا ال 40 ال 20 30. عندنا le gel éclaircissant. عندنا le gel éclaircissant تاع Blond Studio. كاين le Dia activateur. هذه تمشي مع la patine اللي وريتها لكم مع الاول. Le Dialight فيها 9 volumes، 15 volumes و 6 volumes. عندنا l'oxydant Majirel toujours ف L'Oréal. وعندنا l'oxydant Majirel يمشي مع ال Majirel. وعندنا l'oxydant Inoa. Inoa هذا يمشي مع la teinture Inoa sans ammoniaque اللي وريتها لكم مع الاول ثاني. هذه هذا يمشي مع هذه، لازم لها l'oxydant هذا. هذه la crème éclaircissante تاع L'Oréal. هذه من بعد نوري لكم كامل la gamme ديالها باش la gamme اللي تخدموا بها. عندك هنا la crème Steam Pod، عندنا la crème Steam Pod، عندنا la poudre 3D، la poudre 3D، عندنا la هذه la poudre 3D تاع واش؟ هذه تدار باش دير volume ولا دير دير volume ولا دير باش ديري باش وديري اللي ديري وديري اللي دير les coiffes 3D ولا. عندنا هذه la retouche magique. هذه اللي تخرج لها la racine ولا الشيب، ترش شوية ت vaporiser شوية وتعاود تولي لها la couleur على حسب واش دايرة la couleur ولا حسب la couleur تاع شعرها. 223 مليحة هذه والله مليحة، surtout اللي عنده الشيب. وعندنا la gamme BC في السيل، عندنا في شامبوان silver. هذه شامبوان، هذه شامبوان Schwarzkopf. هذه في ال silver. هذه silver. Silver هذه. وعندنا le shampoing ديالها، هذه c'est un shampoing micellaire. هذه un shampoing micellaire تقدري تغسلي بها كل يوم. هذه pour cheveux colorés و sans sulfate هذه. و shampoing وال masque ديالها. هذا الماسك. ال pH ديالها، الحموضة ديالها ماشي عالية بزاف، هذه ال pH ديالها ماشي قوي. عندنا الاوزيس. هذه اوزيس. هذا سيروم يدير la brillance، يدير لمعان وماشي ما يعطيكش هذيك l'effet مزيت ولا مسبك الشعر، يخليه هكذا toujours جديد. بصح ما يعطي la brillance. عندنا سيوس، هذه spéciale les boucles، دير cheveux bouclés وكامل سيوس. عندنا هنا هادو كامل، كيما هادية c'est protecteur de chaleur، هادي la crème biphase protecteur de chaleur. هادو les shampoings تاع تريزومي. الساف في ال violet، shampoing violet. هادي مليحة اللي تكون دير les mèches ويروحوا لها لل orange وكامل باش تعاود تحيي la couleur. هذا كان protecteur de chaleur تاع بروفوست. هذه la gamme ليساس sans sulfate ثاني pour cheveux colorés. كاين شنو هم؟ Shampoing. Shampoing après shampoing. Shampoing après shampoing هام ليك. كاين pour cheveux colorés، كاين هما هادو كامل sans sulfate، كاين à la protéine، كاين à la kératine، كاين ب l'huile d'argan. وهادوما les crèmes protecteur de chaleur، كاين la crème، كاين هادي اللي دير لك les boucles، وهادوما les sérums، هادي à la kératine، هذا à la protéine، وهذا protecteur de chaleur. هذا un sérum. هذه lingette تمسحي بها، non، هذه تمسحي بها la teinture اللي تكون لاصقت لك في يديك ولا اللي تكون لاصقت لك في وجهك. كي تكوني ديري la teinture، généralement تلصقنا في جبهتنا ولا في ودنينا ولا باش تنحى facilement او ما تحرقش وترطب اليدين. هذه très très bien، هذه مليحه، يخدموا بها تان les coiffeuses. هذه بليكس. عندنا la gamme بيوبلكس، عندنا هادو les grains تاع البروتين، هادو نمدوهم نبيعوهم ب les doses ثاني. ب les doses. ب les doses. عندنا هديه. شحال اللي يدير هكذا complet؟ هذا 5600 complet. هذا فيه نص كيلو، 500 غرام، 500 غرام. وب les doses شحال؟ ب les doses بداو من 15000، 10 غرام. 15000، 10 غرام. عندنا هديه، هذه ال violet، هذه هاد هاد des grains protéines، هذا بصح correcteur ولا اللي تكون دايرة silver ولا ال balayage. D'accord، ديري شغل. ديري تخلطيه مع les soins ديالك، تخلطيه مع ال mélange تاع la teinture اللي تكوني حديريها ولا. عندنا هذا ال mini kit تاع بروتين بالارغان، فيه ال shampoing traitement ولا ال fixateur de traitement. وعندنا les toners تاع بيوبلكس بلاتينيوم، عندنا silver، وعندنا ال vert وال rose ثاني تام disponible، ال vert وال rose. عندنا les masques بالكافيار بالارغان، وعندنا سيروم هذا تاع الارغان. هذا c'est un soin. هذا cheveux abîmés. Cheveux abîmés، تحرق من les mèches وكلش. هذا soin professionnel original اولا فيه 3 flacons داخل. D'accord. فيه 3 flacons، فيه ال shampoing l'étape numéro 1، shampoing l'étape numéro 2 c'est le traitement، étape numéro 3 هذا الماسك. هذا الماسك يندار après numéro 2، هذا après 3 jours يندار. Voilà. و la cire est disponible في les marques professionnelles، ريكا، عندنا ستاربيل، فريماك، دي بي لاف. دي بي لاف كاين les grands pots وكاين les pots هادوما professionnels. عندنا la paraffine دي بي لاف، عندنا la cire traditionnelle، عندنا la cire traditionnelle دي بي لاف، عندنا les spatules، عندنا les appareils، عندنا les appareils، عندنا les recharges. هادو كاع c'est des recharges. Les appareils تاع la cire، عندنا الكبيرة وعندنا الصغيره. هادو. يتعلموا فيهم. هذه la tête semi-naturelle، وعندنا les têtes في 3D، هادو اللي يتعلموا فيهم les coiffes و les coiffes 3D. هادو عندنا في plusieurs modèles، كاين les couleurs، كاين les modèles، كاين les couleurs، كاين les modèles، كاين les couleurs، كاين homme femme، homme et femme، كاين les capes تاع les teintures ثاني disponibles. هايلين هادو. صبري، شحال le prix؟ 30000. نوريه هكذا قبل بالبعيد. عندنا هذا côté esthéticienne، هذا côté esthéticienne. عندنا le hydrafacial، nouveau modèle. عندنا ال relax، عندنا ال relax في ال local، في l'importation ال relax. عندنا le Omega Light، عندنا le vapo professionnel pour les points noirs. عندنا la lampe Loop ثاني تاع disponible، le Omega Light. هذا واش يدير هذا؟ هذا فيه les lampes LED، chaque couleur عندها خدمتها، les rides، les taches، les points، كل وحده بخدمتها. هدايا كاين les postes de travail، هادو كاين les chaises تاني les esthéticiennes، les coiffes. هادي لا les crèmes déodorantes تاع الشمس عندكم؟ تاع الشمس كاين. هذا côté spécial les doses، هذا نخدم فيه les doses. هادو كاع يديك ب les doses، كي les shampoings، les shampoings، les toners، l'oxydant، ال blondeur، kératine، protéine. وكل واحد وكل dose ب le prix تاعو، ب le prix تاعها. ونخدموهم هنا قدام la cliente تشوف بعينها. حاجة مضمونه. كاين aussi les postes de travail. هادو les postes de travail هادو نخدموهم sur mesure على حساب la cliente واش تكون حابة، la couleur و dimensions. هادو les appareils spécial onglerie. عندنا les lampes LED، عندنا spécial particulier و professionnel، الاستعمال الخاص ولا ال onglerie professionnelle. Matériel onglerie disponible كامل، les accessoires، les produits. هادو شنو؟ هادي c'est صابرينال، هادو les la cire traditionnelle. هادو هادوك les déodorants poudre، crème. عندنا هاد le côté كامل، هاد le côté كامل spécial soin، les gommages، les gels nettoyants، les masques، كامل واش تحتاج المراة في la routine ديالها كي تنوض الصباح ولا قبل ما ترقد، كامل تلقاه disponible هنايا. D'accord. ما ورد، toner، gel nettoyant، masque، les masques anti-points noirs. وعندنا لوان كامل انواع البشرة. عندنا les gammes Nivea، Neutrogena، Garnier.